لساتها سميكة خاله، رقيها زيادة. لك يا حبيبتي والله مو طيبة اكثر من هيك، شو بدك اياها؟ رق الورقة يعني؟ يو لكن بدك اياها معجنه؟ ايه والله ما بتتاكل ست بهيجه. والله مو طيبة العجينة الا رقيقه يا ست بهيجه، وتكون مليانة حشوه كمان. يي يبعت لي حمى، ولك يبعت لي حمى وداق السل ساعة اللي حكيت. بعيد الشر عن قلبك. شو بك يا ست بهيجه؟ انا ما عاد دخلني برق العجين، خلي اميره خانم ترق على كيفها. ها. وين قايمة؟ قايمة اشوي اللبنات. لا تقبريني، لا تشويهم هلا بشوطوا. اميره تقبريني، قومي اشوي اللبن. ايه مو على عيني خالتي. هلا صارت اميره بتعرف تشوي اللبن اكثر مني؟ ايه واكثر مني كمان ومن ام عجاج. عشنا وشفنا والله. اسكتي بهيجه اسكتي، هلا بتذوقي وبعدين احكي. هلا بنشوف. قال يا حواجبه ويا عيونه كل شيء على المغتسل بيبان. إيه هلا حاجتك حكي وساعدينا يلا. بشو ساعدكم؟ خدي الخالصين حشي وصفيهم بالصينيه مع اخواتهم. هلا هيك صار.